السلام عليكم خواتاتي وبناتي، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم درتكم تحلية البيمو ولا ال flan تاع زمان اللي كنا نديروها بكري، تحلية بسيطة وبنينه. نخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعة. هنايا درتها لكم بذوقين، بطريقتين. هنايا الشوكولا وال fraise، ومن الفوق درت لها الكراميل. درتها لكم تاني بطريقة واحدة اخرى بالشوكولا وال vanille وفوقها مبشور شوكولا. هي غير تحلية واحدة ونوحت فيها. خواتاتي ما تنسوش تصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، وتكثروا من الاستغفار. هنايا بالنسبة للمقادير، عندي لتر تاع حليب، عندي هنا علبة تاع بيمو غادي ندير نص تاعها، عندي مايزينا نشا، عندي ملعقة fouet كاسرونه، وعندي flan chocolat نواره و flan vanille. هذا ال flan اللي يجي فيه نصف لتر تاع حليب. وعندي السكر. هنا الحليب درته عبرته، درت نص لتر تاع حليب. نديرو الحليب هنايا في كاسرونه، نزيدو له علبة تاع flan chocolat، واللي ما عندهاش هاد العلبة تاع flan chocolat يدير 3 مغارف كبار تاع flan chocolat، تعوضوها ب3 مغارف كبار، تخلطوا مليح. وتزيدوا مغرف معمره مليح تاع نشا. ومغرف سكر. ونديروها على النار، نبقاو غير نخلطو كاع ما نحبسوش باش هذيك الكريمة ما تنحرقش. وهنا من جهة اخرى عندي plat يدير 20 سنتيم على 20 سنتيم، plat قاعد الصغير، نديرو فيه الكاليطه بيمو. هنا نص علبة تكفيكم ال plat، علبة ديروا فيها 2 خطرات. نديرها كاع في ال plat ونعمر هذوك الفراغات. هنايا ال flan اللي درناه في كاسرونه نبقاو غير نخلطو فيه حتى يعقد، كي يبدا يغلي نطفو عليه. وال flan بدا يغلي صاي نطفو عليه ونحطوه فوق هذيك الكاليطه اللي ستفناها في ال plat، نخلوه يبرد شوية هنا في المطبخ، ومن بعد ندخلوه للثلاجه ونبدو نحضروا ال flan زوج. هنا نجيبو نصف لتر حليب هذيك اللي بقات، نديروها بكاسرونه. ونجيبو flan تاع vanille، نديرو flan vanille في هذاك نصف لتر تاع حليب. واللي ما عندهاش هذا ال flan vanille يدير 3 مغارف كبار تاع flan vanille. العلبة هذيك نعوضوها ب3 مغارف كبار، ونديرو مغرف كبيرة تاع سكر ومغرف تاع نشا مايزينا، ونحركو مليح بال fouet ونديروها على النار كما درنا في الطريقة الاولى. نديروها على النار، نبقاو غير نحركو ما نحبسوش حتى تتقل. وال flan vanille ça y est راه غلا، ça y est نطفو عليه. نجيبو هنا هذيك ال flan chocolat بالبيمو اللي بردت، نزيدو نديرو فوقها الطبقة الثانية تاع ال flan vanille، تاني هي نديروها تبرد في الثلاجة. بعد لي ال flan تاعنا ça y est برد تماسك، نجيبو هنا وحده شوكولا مينا تاع 100 غرام ونربوها فوقه، نربوها ب la râpe، الطريقة راهي واضحة. و ça y est التحلية تاعنا تكون واجدة، نعاودو نردوها في الثلاجة تبرد. وهنا التحلية تاعنا ça y est وجدت، هنا déjà راني قسمت منها طرف. هذه التحلية تاع الشوكولا وال vanille. وهنا التحلية هذه الزاوجه كنت درتها نهار واحد اخر، درتها chocolat fraise ودرت فوقها الكراميل. هنايا نعطيكم الطريقة. هنا درت ال flan الاول تاع شوكولا كيما التحلية الاولى اللي درتها، كي برد زدته flan fraise نفس الطريقة، غير باش نديرو flan vanille نديرو 3 مغارف كبار تاع flan fraise. وهنا كي جمدت في الثلاجة بردت درنا لها الكراميل من الفوق، تسمى غير تحلية وحده ونوحت فيها. من بعد هذيك الكراميل نسقدها كاع بالملعقه، ça y est ال flan تاعنا يكون واجد. ودوك ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير في فيديو قادم، ما تنسوش j'aime commentaire فضلا وليس امرا.